السلام عليكم. اجي نحضروا ميني كيك بواحد الصوص شوكولا كتجي خطيره لذيذه سهله واقتصاديه، والاهم المكونات متوفرين في كل بيت. ندوزو مباشره للوصفه. فكناخذ واحد البول كنضيف فيه بيضه تكون على درجه حراره المطبخ، قبيصه ديال الملح، شاسي ديال الفاني، نصف كاس ديال سكر سنيده، وغادي نخلط بالخلاط اليدوي حتى كيتجانسوا ليا هاد المكونات. من بعد غادي نزيد نصف كاس من الحليب ونصف كاس من زيت نباتيه، وغادي نزيدهم بالتدريج. غادي يبقاو ليا ثلاثه المكونات لا غير. فكناخذ واحد الصفاي كنضيف فيه ملعقه كبيره ديال الكاكاو، خميره الحلويات من وزن 8 غرام، وكاس ديال العنبه ديال دقيق الفرن، نتوما على حسب النوعيه ديال الدقيق ديالكم. كذلك غادي نخلط حتى كنحصل على القوام ديال الخليط على هذا الشكل، كيكون معلك وثقيل. في الاخير كنزيد واحد الملعقه كبيره ديال الخل. ديجا لي مول ديالي راني دهنتهم بالزبده ورشيت عليهم الدقيق ودخلتهم للمجمد حتى كيوجد ليا الخليط، وكنخرجهم. كنضيف جوج الملاعق اللي هما كبار في هاد ليمون صافي، وكنستفهم في واحد لاطه ديال الفرن. ديجا الفران راني سخنته من قبل وغادي ندخلهم يطيبوا. ندوزو مباشره للكريمه حتى كتخرجوا لي كيك ديالكم عاد كتوجدوا الكريمه. كناخذ واحد الكاسرون كنضيف فيه جوج الكؤوس ديال العنبه ديال الحليب، كذلك شاسي ديال الفاني، جوج الملاعق ديال السكر سنيده، جوج الملاعق كبار ديال النشا، وملعقه كبيره ديال الكاكاو. كنديرهم على نار اللي هي مهيله حتى كتعقد ليا، وكنحيدها من فوق البوطه. كنضيف ليها في الاخير جوج المربعات ديال الشوكولا الاسود، وكنصب الكريمه في هذيك الثقبه الوسطى ديال مول العجيب. كيبقى هذا هو الشكل النهائي. بالنسبه للتزيين دائما اختياري، فانا استعملت الشكلاط الاسود، كذلك جوز الهند او الكوك، وكذلك الشكلاط الابيض اللي درته في لي موتيف وشكلته بهذا الشكل. كنتمنى الوصفه انها تنال الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحه.